بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين. قامت كتيبة حمزة بن عبد المطلب في الزبداني التابعة للجبهة الإسلامية السورية بتدمير دبابتين وعربة BMP ونسفهم بشكل كامل، ونعدهم بالمزيد ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.